إذا كنت تعاني من إعدادات التحكم في محاكي الدولفين أو تحس أن يد الإكس بوكس ما تعطيك الاستجابة اللي تتوقعها في ألعاب الوي والجيم كيوب، فأنت في المكان الصح. ما راح أعطيك مجرد أرقام وأزرار توزعها، بل بفهمك المنطق اللي يخلي أي لعبة تشتغل معك بسلاسة كأنك ماسك ريموت الوي أو يد الجيم كيوب الأصلية. جهز اليد وخلينا نبدأ. السلام عليكم. واجهة إعدادات التحكم في الدولفين تتكون من جزئين، جزء لمنصة الجيم كيوب وجزء لمنصة الوي. لكن قبل ما نختار أي واحد منهم، فعل خيار الباك جراوند انبوت لأنه يخلي اليد شغالة وتلعب حتى لو انتقلت لنافذة ثانية مثل متصفح أو ديسكورد وما إلى ذلك. طيب، كيف نعرف وش التحكم اللي تطلبه اللعبة بالضبط؟ وأسهل طريقة انك تعرف هذه النقطة، كليك يمين على أي لعبة واختر الويكي. راح تبحث عن خانة input لطرق الإدخال، ومنها تعرف نوع الكنترولر المطلوب. موجود هنا دي كي وهي خاصة بلعبة دونكي كونغ، وكذلك الجيم كيوب كنترولر وهو اليد العادية للعبة. وبما أن عرفنا نوع التحكم، راح نتوجه إلى قسم الكنترولر. بعد ذلك نضغط هنا ونحدد يد التحكم الكلاسيكية. باقي الإدخالات أو البورتات إذا كان في عندك أكثر من لاعب بإمكانك تحديدها. بعدها نضغط على تكوين، ومن خانة الديفايس بتلاحظ ان نفس يد الاكس بوكس مكرر عندك باسماء كثيره. عندك خيارين هم الافضل والامن لك، الاول وهو خيار الاكس بوت، والخيار الثاني وهو الاس دي ال. حتى ما تدخل في المتاهات تحدد على الاكس بوت. نيجي الان الى توزيع الازرار. طبعا ما في قاعده واحده اجباريه، لكن في توزيع منطقي يسهل لك اللعب. في هذا الشرح راح اعتمد توزيع يطابق اسماء الازرار عشان يكون الحفظ اسهل والتحكم طبيعي. A راح يربط مع A، والبي مع البي، والاكس مع اكس، واي مع الواي. اما زر الزد ار بي اللي هو الكتف الايمن يد الكنترولر. بعد ذلك ستارت راح يكون الاوبشن او المنيو. اما الاسهم الديباد كالعاده فوق، تحت، يسار، يمين. بعد ذلك عصا التحكم او الانالوج، راح نضغط على ماب فوق، يمين، تحت، يسار، ثم دائره كامله. بعد ذلك العصا اليمنى بنفس الخطوات فوق، يمين، تحت، يسار، دائره كامله. بالنسبه للاكتاف هنا او التريجر، هنا ابغاكم تركزون معي لان بنسوي حركه ذكيه عشان نحل اختلاف الازرار بين يد الجيم كيوب ويد الاكس بوكس. راح نبدا بالجهه اليسرى اللي هو ال. طبعا في عندنا ال راح نربطها ال بي العلوي ليد الكنترولر، وزر ال انالوج راح نربطه بالزر ال انالوج هنا في يد التريجر اليسرى ليد الاكس بوكس. الحين باقي عندنا الار. بما انكم تذكرون ان ربطنا الار مع الزد، هنا راح نربطها بزر واحد، بمعنى الار تي راح يشيل التناظري وكذلك راح يشيل الرقمي مع بعض. هنا ضغطه واحده. اما هنا التريجر الثاني راح يكون ضغطه بسيطه مثل ما تلاحظ الان، وبكذا زر الار تي اصبح يقوم الان بطريقتين بكل سلاسه. عشان تكتمل التجربه فعل الاهتزاز، راح نجي على الموتور من هنا من نافذه رامبل، ثم نبدا نربط الاهتزاز. طبعا هنا عندنا اثنين موتور اللي هو الايمن والايسر. طيب نبغى الثلاثه مع بعض، راح نخلي على الاس دي ال، راح يعطينا جميع الاهتزازات. فراح نبدا هنا ثم نضغط على انسرت اللي هو اضافه. بعد ذلك نجي هنا نحدد اور، ثم نضغط على ال، ثم انسرت. بعد ذلك اور، ثم نحدد ار، ثم انسرت. بكذا انتهينا من تفعيل الاهتزاز. وصلنا الان للخطوه الاخيره في هذا القسم. لازم تحفظ الاعدادات. من خانه البروفايل هنا راح اكتب مثلا اكس بوكس بي 1، ثم اضغط على سيف او حفظ. بهذا اصبحت الاعدادات عندي جاهزه. متى ما احتجت لها راح اجي على خانه اكس بوكس ثم تحميل، وبترجع الاعدادات كما كانت. خلصنا من الجيم كيوب وبندخل في قسم الوي. نظام اللعب هنا يختلف جذريا، لأن الوي ثورته كانت في الحركة، وعشان كذا المحاكي يعطيك خيارين أساسيين. الأول ريل ريموت، وهو خاص بيد الوي الفعلية أو الحقيقية الخاصة بالجهاز. أما القسم الثاني يوهم الألعاب أن يد الإكس بوكس هي يد الوي أو الريموت وي. لكن قبل توزيعنا للأزرار، ألعاب الوي مبرمجة أنها تتعرف على الملحقات اكستنشن بشكل تلقائي. خذ عندك هذا المثال العملي عشان تستوعب هذه المصايب أو في هذه الكارثة. لعبة نيو سوبر ماريو بروز مصممة أنك تلعبها بالريموت لوحده بالعرض وتمشي بالأسهم. طيب تمام، لكن إذا أنت قمت من باب الاجتهاد وفعلت خيار الننشك، هنا اللعبة بتكتشف فورا الننشك وبتلغي وظيفة هذه الأسهم وتطلب أنك تحرك خيارات الننشك اللي هو هذا الجهاز.
فالنتيجة اللي بتكون انك تضغط الاسهم في يد الوي ولكن اللعبة ما تستجيب، والسبب انك مفعل قطعة اللعبة ما تبيها. فراح نرجع نعطل مثلا الننشك ونرجع نستخدم الاسهم بطريقة عادية. السؤال هنا كيف اعرف وش تبغى اللعبة او وش تبي اللعبة بالضبط؟ الحل بسيط، راح ترجع الى الواجهة او واجهة التحكم لألعاب الوي، ثم تجي على مثلا اللعبة سوبر ماريو بروس، كليك يمين ثم تروح على الويكي. بعد ذلك تنزل في خيارات انبوت او طرق الادخال، معناها ان اللعبة تخيرك يا تلعب بهذا الوي ريموت او تلعب بالوي ريموت زائد الننشاك، واحد منهم وتلغي الباقي. تمام، الان عرفنا النظرية بشكل واضح. وكتجربة اخرى مثلا ريزيدنت ايفل، ثم كليك يمين ثم تنزل الأسفل، هنا يعطيك أكثر من خيارات، فإما الوي ريموت زائد الننشك أو كلاسيك كنترولر. طبعا هذا يكون اليد العادية، والجيم كيوب كنترولر. خلني أوضحها لك. في حالة تحديدك إلى قطعة الكلاسيك كنترولر، تيجي من هنا تحدد، راح يطلب منك هذه اليد الكنترولر إنك تستخدمها. ممتاز ممتاز. طبعا راح تعطل الموشن بلس، لازم تعطل هذا الخيار إذا كان مطلوب منك كلاسيك كنترولر. إذا كان وي ريموت زائد الننشك، الموشن بلس ما ذكرها، يعني ما يحتاج تفعلها. بالغالب تكون في ألعاب زي زيلدا، هنا تكون مطلوبة لو نزل أسفل وي موشن بلس زائد الننشك، فلازم تجي هنا ثم تفعل خيار من هنا الننشك ثم تفعل الموشن بلس. بهذا أصبح عندك تحكمات متعددة في استخدام الكنترولر. بعد ما عرفنا النظرية، نجي على إعداد الكنترولر. في العادة انك تجي قبل لا تشغل الكنترولر راح تكون البداية من هذه القائمة. طبعا سبق شرحنا هذه النقطة، راح نتجه للاكس انبوت ثم نبدأ في الإعداد. الفكرة هنا بسيطة، نربط الأزرار الأساسية هنا انها تكون بشكل منطقي. فزر الاي هنا راح نربطه في زر الاي في يد الاكس بوكس، اما زر البي راح نربطه في زر البي مثل ما تلاحظ زر الخلف اللي يجي في ريموت الوي. الآن نجي إلى زر 1 و2. زر الواحد على الإكس وزر 2 راح يكون على الواي. زر الزائد راح يكون هو ستارت، بعد ذلك الناقص راح يكون سيلكت. أما زر الهوم طبعا هذا الزر وظيفته أنه يرجعك للقائمة الرئيسية للوي، واستخدامه قليل جدا عشان ما تخسر الأزرار في اليد. فأنصحك أنك تربطه في زر الكيبورد مثلا حرف اتش أو التاب. بالنسبة لي راح يكون على التاب، والطريقة أنك تضغط هنا كليك يمين ثم تجي هنا إلى اختيار الكيبورد ثم تبحث على زر التاب. هذا هو زر التاب. راح أسوي إضافة، بهذا أصبح التاب هو زر الإضافة. بالنسبة للأسهم راح نربطها بشكل سريع كالعادة، سهم فوق تحت يسار يمين. الآن عندي نقطة فنية وسريعة عشان ما تضيع. في خيارات أبرايت مثل ما تلاحظ هنا، الأبرايت والسايد ويز مكررة في مكانين، يعني هنا وهنا. الفرق بينهم جوهري. ففي التبويب هنا في الأوبشن إذا فعلت هذا الخيار وشغلت اللعبة راح يكون افتراضيا حسب تفعيلك لهذا الخيار، عند تعطيله راح يكون كذلك. أما هنا راح يكون بنفس الطول ولكن راح يثبتها لك على هذه أو هذا الخيار. أما الهوت كيز أو الاختصارات هذا للتغيير أثناء اللعب، يعني إذا اللعبة فجأة أجبرت تقلب الريموت بنص الجيم تستخدم هذا الخيار. وفي نوعين طبعا مثل ما هو واضح أمامك، التوغل وكذلك الهولد. بالنسبة إلى التوغل طقة واحدة ويثبت، الطقة الثانية راح يطفي الخيار. اما هولد تبقى ضاغط على الزر ويشتغل وانت ضاغط هذا الزر فقط. اول ما تبعد يدك عن الزر يفصل وترجع سايد واي. عموما ازرار اليد يا دوب تكفي، فما راح نربط هذه الخيارات في يد الكنترولر. فالحل انك راح نرميها على الكيبورد وتكون للطوارئ. فراح نبداها كليك يمين وبنفس الطريقة، ثم هنا رقم 1 ثم اضافة اوكي. الرقم الثاني هنا كذلك بنفس الخطوات، نخلي الكيبورد ثم ننزل إلى خانة الأرقام ونخلي 2 إضافة ثم أوكي. كليك يمين ثم 3 إضافة أوكي. وهنا كذلك الرقم 4 ثم أوكي. ثانيا خانة الإكستنشن. تذكرون لما قلنا في البداية شيكوا على الويكي، فهنا الآن وقت التنفيذ. الويكي هنا طلب الننشك، راح نختار الننشك مثل ما هو واضح امامك. اذا ما طلب الننشك نعطل يختفي جهاز الننشك، وهكذا لباقي الاقسام. اذا ما طلب شيء راح نخليها عنان. تحت هنا في مربع الموشن بلس، وهي خاصه بالالعاب التي تتطلبها فعلا مثل زلدة وما الى ذلك. الالعاب اللي ما تدعم الموشن بلس راح نشيل الصح من هنا. النقطه الاخيره عندنا الموتور. كليك يمين هنا وبعد ذلك نضيف الموتور. ال راح نسوي له إضافة. بعد ذلك الاهتزاز الأيمن، لكن لازم نضيف فاصل من هنا ثم أور
ثم إضافة. لكن لو تبغى الاهتزاز يكون بروفيشنال فراح نجي من هنا ثم نضيف SDL، نسوي كلير ثم نضيف الموتور، ثم هنا بعد ذلك نضيف الموتور الأيسر، ثم إضافة هذه بعد ذلك الموتور الأيمن، ثم تضغط أوكي. ممكن بعضهم ما يبغى الاهتزاز أو الرجة وما تحب الإزعاج، كل عليك تسوي كلير ثم أوكي. بعد ذلك اللي هي نافذة الموشن سيميوليشن، ووظيفة هذا القسم هي الترجمة، إنه يأخذ ضغطة الزر أو لفة عصا الجير من يدك ويحولها إلى حركة فعلية داخل اللعبة، وكأنك جالس تحرك الريموت الوي الحقيقي بالضبط. فالخطة اللي راح نسويها هنا عشان نلعب بأسلوب مريح، إني أعتمد في هذا الشرح على عصا الجير الأيمن عشان يكون هو الجوكر الأساسي عندي، وبنقسم وظائفه كالتالي. أولا راح نخلي الجير اليمين كمؤشر بوينت للتصويب واختيار القوائم، الجير مع R1 أو RB للضربات بشكل عام، مع R2 راح يكون هو التيلت أو الاستخدام الميلان والوزنية بشكل مناسب. لكن خذها قاعدة من مجرب، انسى سالفة وزنية أو إعداد موحد لجميع الألعاب. الوي جهاز حالة خاصة وشاذة، فمثلا في لعبة ماريو جالاكسي كل لعبها يعتمد على الهز أو الشيك بشكل جنوني. لعبة زيلدا سكاي وورد دقيقة جدا وتحتاج التيلت والسوينج عشان يحسب لك دقة وضربات. السيارات كذلك تحتاج الميلان وما إلى ذلك. طيب وش سويت لك في هذا الشرح؟ راح أمسك لك كل خانة بالمحاكي وأعلمك ما هي وظيفتها بالملي، وش يسوي التيلت ومتى تحتاج السوينج، وراح أعطيك التوزيع ستاندرد اللي أشوفها شخصيا الأنسب. لكن في النهاية الكنترول بيدك أنت، لا تتقيد بكلامي حرفيا، افهم من الوظيفة والمكان اعتمده على ما يناسبك أنت وراحتك. طيب أول خانة هي الشيك. المشكلة هنا المحاكي يعطيك 3 خيارات، الإكس هز عرضي يمين ويسار، أما بالنسبة إلى الواي هز طولي فوق تحت، أما الزد فهو هز عمقي قدام ورا. فاللعبة غالبا ما يهمها كيف هزيت الريموت، اللي يهمها إنك هزيته بس. فالحل راح نربطهم كلهم في زر واحد، وأنصحك إنك تخليه في ضغطة الجير الأيمن، يعني إذا ضغطت عصا الأنالوج للداخل راح يهتز معك، فراح نربطهم بالزر R3 وهو كبس عصا الجير. طبعا هذا اقتراح للعبة زلدة، لكن لعبة ماريو الأفضل يكون على الأكتاف، يعني زي RB و LB في يد الكنترولر. أما بالنسبة إلى الوزنية اللي واضحة أمامك عندنا الثنتين هذه. بالنسبة إلى الدقة أو القوة، إذا ضغط واللعبة ما تستجيب راح ترفع شوي حتى تلاحظ الاستجابة أقوى، أما هنا التردد اتركه كما هو. الآن ننتقل ميزة أساسية في الوي، وعشان نفهم فكرتها صح تخيل أنك تلعب كود أو أي لعبة شوتر، شايف علامة الزائد؟ هذه هي البوينت ونسميها المؤشر. الإعداد القياسي الصح في المحاكي أن نربط المؤشر بعصا الجير الأيمن عشان تصير زي أي لعبة حديثة. في مشكلة بتقابلنا بما أن قررنا نستخدم الجير اليمين، المؤشر بيتحرك وبتضيع عليك اللعبة. فالحل إن نسوي معادلة استثناء، يعني بالمختصر نقول للمؤشر هلك شغال مع الجير طبيعي لكن وقف العمل إذا ضغط R1 أو R2. راح نطبق الخطوات مع بعض. أول شيء خانة أب، كليك يمين ثم تسوي كلير، راح تنزل للأسفل عشان تضيف للأعلى. إذا ما عرفت راح تضغط بعصا الجير الأعلى، راح تشوف المؤشر الأحمر يومض، حدد ثم إضافة. بعد ذلك راح تسوي AND ثم NOT. الحين راح نضيف الزر اللي إذا ضغطناه ما راح يستقبل الأوامر المؤشر، يعني إذا ضغطنا الR ما راح يتحرك معنا المؤشر. نضغط على الشولدر ثم نحدد هذا هو ثم إضافة. الآن راح نضغط بنفس الطريقة AND ثم NOT. ممتاز، عشان نضيف زر التريجر مثل ما هو واضح أمامك. إضافة. أوكي. الآن تقدر تتحكم في المؤشر، لكن إذا ضغط R1 ترفع المؤشر للإعلام، ما في استجابة. تمام، هذه هي الخطوات اللي راح نسويها. بعد ذلك للأسفل إذا ما تبغى تطول بالك كليك يمين ثم تنسخ هذا الكلام اللي هنا، إغلاق ثم كليك يمين تحديد ثم بيست. بعد ذلك راح تضغط على الناقص. بهذا تم الإعداد. بإمكانك بنفس الطريقة نسخ لزق ثم بيست. تيجي هنا تاخذ بس الإكس وتضيفه هنا بدال هذه الخطوة إذا كان ما تبغى تعقيد. ثم أوكي. راح نطبقها على الرايت حبة حبة عشان تبقى المعلومة. نسوي كلير من هنا ثم ننزل الأسفل نبحث عن العصا اليمين مثل ما هو واضح هنا ثم إضافة. بعد ذلك AND ثم NOT. بعد ذلك نضغط على shoulder R نطلع فوق ثم إضافة. بعد ذلك AND ثم NOT. بعد ذلك التريجر نسوي له إضافة ثم أوكي. بعد ذلك عندنا الوزنيات. المنطقة الميتة دائما اضبطها من 10 إلى 15%،
ممكن عصا الجير عندك في مشكلة أو المؤشر يكون في رجفان، رفع النسبة يخلي المؤشر راكد وثابت في النص. بالنسبة إلى الفيرتشوال اضبطها على 7 يعتبر مناسب، يرفع المؤشر شوي لفوق بشكل اوتوماتيكي عشان يعوض نزول اليد او نزول يدك الطبيعيه وانت ماسك الكنترول ومسترخي مثلا، فلك الحريه في التجربه باي رقم، اهم شيء ما تتجاوز اللا معقول. بعد ذلك عندنا هذه الخيارين اللي هو التوتال، راح احط الرقم على 100، خلاني اتحكم اكثر بالذات في لعبه زلدا عشان عصا الجير يوصل لزوايا الشاشه بشكل طبيعي وبكل سلاسه. طيب بعد ذلك هذه الخيارين متى تفعله؟ في حال العاب الشوتر البحته مثل مترويد او كود، يخلي الجير يشتغل مثل الماوس، يعني يمديك تحركه بشكل كامل ويوقف في المكان اللي انت تخلي المؤشر عليه، يعني ما يرجع لوسط الشاشه بشكل تلقائي. لكن اذا فعلته لازم تضيف الريسنتر هنا تفعله بحيث انه يرجع لك المؤشر الى وسط الشاشه. بعد ذلك الإمالة أو التيلت، كيف وزنية الريموت في يدك؟ هل الريموت مستقيم ولا مايل؟ فركز معي لأن مسميات هنا تختلف عن المعتاد. فالمحاكي هنا ما يستخدم أب داون، بيستخدم للأمام وللخلف، والمقصود فيه هو الميلان الرأسي. بمعنى هذا الخيار للأمام يعني أنك نزلت مقدمة الريموت للأسفل فراح نربطها بعصا الجير الأيمن فوق. أما للخلف هنا تعني أنك رفعت الريموت أو مقدمة الريموت لأعلى، وهنا راح نربطها بعصا الجير تحت اللي هو داون. هذه هي الوزنية اللي تخليك تتحكم بارتفاع الطائر في زلدة أو توازن الكرة في مونكي بال. الآن السؤال كيف نضبطها عشان ما تخرب عليك المؤشر اللي سوينا له إعداد؟ راح نستخدم R1 كفاصل بحيث الميلان ما يشتغل إلا إذا ضغط R1، وهنا بنحتاج نستخدم العمليات اللي تطلع عليها بكليك يمين، ثم بعد ذلك شولدر R1 هذا هو، ثم تسوي له إضافة. الآن راح تجي من قائمة العمليات ثم تضغط على أند. الآن راح تختار اتجاه الجير، فمثل ما قلنا إحنا اخترنا هنا عصا الجير وين اللي هو للأمام، فراح نضغط للأمام نبحث عنه هذا هو، ثم إضافة. الآن انتهينا، ما راح تضيف أي خيار ثاني. أوكي، أول ما تضغط R شولدر راح تلاحظ تفعيل هذه النقطة، فضغطت هنا يبدأ يتحرك معك المؤشر وهنا ما يتحرك معك. ممتاز ممتاز. الآن نطبق الخطوة هذه بنفس الطريقة، كليك يمين ثم نضغط على R1 اللي هو RB أو R شولدر ثم إضافة. بعد ذلك عصا للأسفل، ننزل للأسفل نشوف المؤشر الأحمر ثم نضغط هنا على AND ثم إضافة. ممتاز. أوكي، الآن أصبح عندنا الثاني جاهز. بالنسبة لليسار بنفس الخطوات، R1 أو R شولدر ثم إضافة ثم AND. بعد ذلك ننزل للأسفل راح نضغط يسار ثم إضافة ثم أوكي. الأخير نضغط على R نفس الطريقة Answered ثم ننزل للأسفل، طبعا هو اليمين مثل ما قلنا، ثم نضيف AND بعد ذلك إضافة ثم أوكي. وبكذا يكون أمورنا في السليم. وبما أن نستخدم الجير، اللعبة ممكن تفهم حركتك السريعة على أنها ضربة بدل ما تكون ميلان. فعشان نحل هذه المشكلة أو هذه الميزة راح ننزل على خيار أنجل ونقلل هذه إلى 50 أو تلاعب فيها حتى تكون الوزنية مضبوطة بشكل صحيح. أما بالنسبة لسرعة النزول هنا راح نخليها على 3 أو 4، ممكن يختلف من يد إلى أخرى، فلك الحرية في التجربة. الجزئية الأخيرة عندنا هنا بنفس الطريقة لكن راح تكون على زر RT، خلينا نسميها R2. فراح نيجي هنا على أب بنفس الطريقة، كليك يمين أول شيء تريجر ثم إضافة. بعد ذلك من العمليات نسوي AND، بعد ذلك نضغط السهم أو عصا الجير للأعلى عشان نعرف مكاننا ثم إضافة. أوكي، بنفس الطريقة هنا داون أو للأسفل، كليك يمين بعد ذلك ننزل للأسفل التريجر ثم إضافة ثم AND، بعد ذلك للأسفل ثم إضافة ثم أوكي. يسار بنفس الطريقة إضافة ثم اليسار نضغط على AND ثم إضافة ثم أوكي. بنفس الخطوة على اليمين حدد التريجر إضافة ثم يمين AND بعد ذلك إضافة أوكي. الآن هنا عندي للأمام وهذه وظيفتها تحاكي الطعنة لزلدة. بما أن حددنا هنا الشك، هنا طبعا بتكون الطعنة في لعبة زلدة وما إلى ذلك، لكن من باب الإضافة راح نخليها لاستخدام الطعنة. التريجر هنا راح تترك نعدل فيها تريك بسيط بنفس ما سوينا هنا، راح نطبقها على الشك أو الاهتزاز إذا لك الرغبة. أهم شيء أنك عرفت الفكرة. بمعنى
هنا راح نسوي كليك يمين، راح اضغط على ار اللي هو التريجر، ثم اضافه، بعد ذلك اند اهتزاز، ثم اضافه، ثم اوكي. لازم نقفل هذه النقطه من الاهتزاز، فراح نجي هنا ثم نجي على ار او تريجر، راح نضغط اول شيء اند ثم نات، ثم نضغط تريجر، نسوي له اضافه، ثم اوكي تم الغائها. فراح نسوي لها كوبي، اوكي، ثم نجي هنا كليك يمين، ثم بيست، ثم كليك يمين، ثم بيست، ثم اوكي. طيب بالنسبه الى للخلف راح نترك هذه فاضيه، ما راح نستخدمها. بهذا اصبح الاعداد عندنا ممتاز. الان بالنسبه لاعدادات الفيزياء مع سوينج او ضربات السيف، فهذا الركن يعتبر هو فيزياء في ضربات السيف عشان يترجم حركتها بشكل ممتاز. بالنسبه الى الديد زون او المنطقه الميته، فهو عشان تمنع الضربات الوهميه، واي رجه بسيطه تعتبر درفت، فبيحسبها المحاكي بدايه الضربه. رفع النسبة على حسب الضربات، فنتركها مثل ما هي. بالنسبة ل50 طول اليد لديك وهي مسافة الضربة، فإذا قللت هذه راح تقل الضربة وتكون المدى قصير وممكن ما توصل للعدو. إذا زدت راح توصل الضربة، فلكن بتلعب في الفيزياء اللعبة، فخلي القيمة كما هي. بالنسبة للسرعة هنا تحاكي قوة الهجوم، فتعني الضربة خاطفة وسريعة، وهذا المطلوب عشان اللعبة تسجلها كهجوم قوي، فخليها الرقم كما هو. أما بالنسبة للريتور سبيد وهي سرعة رجوع السيف للوسط، يعني خليها 2 ممتاز. بالنسبة إلى الزاوية، مدى دوران السيف 90 درجة وتعني ضربة واسعة، فخليها مثل ما هي. النافذة الثانية وهي الموشن انبوت، هنا يحاكي حركة حقيقية من مستشعرات حركة مثل الجايرو، وبما أن اكس بوكس ما فيها حساسات حركة فهذا القسم يعتبر ميت، فراح نشيل علامة الصح من هنا. ننتقل إلى خيارات الملحقات أو الاكستنشن. هذه الخانة راح تمثل قطعة الننشك، هنا ما في استجابة لأن ما سوينا لها تحديد، فراح نضغط على ماب، ثم فوق يمين تحت يسار، ثم دائرة كاملة. الآن أصبحت الننشك عندنا جاهزة. طيب الآن بالنسبة إلى الكنترولر، هنا سي على L1 أو شولدر كتف اليسار، ثم هنا L2 راح يكون هو التريجر L مثل ما هو واضح أمامك. النقطة التالية اكستنشن موشن سيميوليشن. بما أن انتهينا من قسم موشن سيميوليشن، هنا موشن سيميوليشن لكن لإعداد الننشك اللي هو هذا التبويب يسوي نفس الوظيفة بالضبط، لكن راح يكون إلى يد الننشك وليس إلى يد الوي. وضحت ممتاز. التركيز هنا كله بيكون على قسم الهز أو الشيك. بتلاحظ نفس الخيارات X Y Z ونفس طريقة الربط، نربطهم كلهم على زر واحد عشان المحاكي يفهم ان الننشك يهتز. لكن في فرق جوهري بين شيك الريموت وبين شيك الننشك. اللعبة ذكية وتعرف الفرق، فإذا لعبت اللعبة وطلب منك هز الننشك وانت رحت هزيت الريموت ما راح تستجيب لك، لذلك ما راح ندمجهم في زر واحد، لازم نخصص زر مستقل لكل واحد منهم. وبما ان اتفقنا سابقا ان الار 3 للجاري اليمين لهز الريموت، فالحل المنطقي نخصص L3 لهز النانشك. السبب عشان تصير اليد مقسومة نصفين بذكاء، يمين يتحكم الريموت واليسار يتحكم النانشك. طريقة الإعداد راح تضغط كليك هنا ونربطهم بالL3، حددهم بشكل كامل وبسيط. طيب بالنسبة للوزنية، هذه اللي هنا ديد زون أو المنطقة الميتة، يمنع الرجة تشتغل بالغلط مع حركة المشي، فإذا شفت فيها اهتزاز في الننشك ترفع القيمة. أما هنا فهي قوة الرجة أو قوة الاهتزاز، خلها في النص أو ارفعها شوي لك الحرية. أما بالنسبة إلى سرعة الرج فالإعدادات الافتراضية هنا تكفي بكثير. أما خانة التيلت هنا فهي بنفس الطريقة بإمكاننا ربطها، لكن في ألعاب قليلة جدا تحتاج ميلان الننشك، مثل ألعاب الملاكمة تحتاج أنك تميل الننشك عشان تتفادى الضربات، فاستخدامها نادر. وإذا احتجتها في لعبة معينة مثل الملاكمة وقتها لازم تعدل على ضبط الأزرار أو تضيف الكيبورد، لأن اليد الإكس بوكس ما حد فيها أزرار فاضية. حاولت بأقصى درجة أوضح لك النقاط المهمة والأساسية. متأكد أنك فهمت الفكرة كيف تخصص الأزرار؟ ممكن ترك أسويه هنا أني أخلي ال L2 وال L1 يكون مربط في هذه التخصيصات هنا، لأن في هنا ما فيها مؤشر، المؤشر أصبح في اليمين. ممكن أني أستثنيها، أضغط الشولدر مع R1 وما إلى ذلك، لكن ممكن تطول أو يطول هذا الفيديو. فحاولت أني أركز على المهم أو على باقي الألعاب، لأن أغلب الألعاب اعتمادها الكلي بيكون على الجهاز الوي، الننشك بيكون على التحرك فقط أو الاهتزاز وما إلى ذلك. فحددنا الاهتزاز هنا وما عاد عندك أي مشكلة في الاهتزازات والتحكمات وما إلى ذلك. النافذة الأخيرة عندنا الموشن
اكستنشن موشن مخصصة لاستقبال كذلك مستشعرات مثل حساسة التسارع، الاكسوميليتر والجيروسكوب. يعني المحاكي ينتظر منك تحرك يدك فعليا لتمثيل حركة الننشاك. بالنسبة ليد الاكس بوكس ما فيها اي مستشعر، فالخلاصة هنا واضحة، هذه النافذة ما لها اي استخدام. اخيرا وليس اخرا، بما ان عندنا لعبة زلدة فلازم نحط اسم لكل لعبة، فراح نكتب هنا اكس بوكس زلدة ثم نسوي سيف. الآن انتهينا من إعداد اللعبة، وبالتوفيق وفي أمان الله.